الا سولتك فاش كتبغي تخمل البلاكار ديالك شنو كدير؟ اول حاجة كديرها هي انك كتنزل كلشي وكتبدا كت trier، كتبدا كتشوف شنو هي الحاجة اللي باقا مزيانه كتلبسها، شنو الحاجة اللي خاصها غير تصلح، الحاجة اللي خاصها غير حاجة اخرى اللي غادي تجي معاها، وشنو الحاجة اللي مبقيتيش كتلبسها كاع غادي تحيدها. نفس هذا الشيء غادي خاصك ديرو لراسك باش تعرف شنو هما القدرات وال skills اللي عندك اللي غادي ينفعوك كمقاول، وشنو هما العيوب اللي عندك اللي يقدروا يخرجوا عليك من بعد، باش فاش نبداو نهضروا على كل مهارة في الحلقات الجايين تكون عارف راسك بالضبط فين انت situé par rapport لهذيك المهارة. donc غادي نعطيك واحد l'exercice اللي ملي غادي تخدمو غادي تعرف بالضبط فين انت situé وشنو هما القدرات اللي عندك. غتجيب ورقة وستيلو غتبدا كتحط شنو هما المهارات اللي انت عارف راسك راهم عندك، وشنو هما الحوايج اللي الناس كيقولوا لك راك انت واعر فيهم. نفس الحاجة غديرها بالنسبة للعيوب. نرجعوا للمهارات، غادي تبدا تقسم فيهم، غدير اللي عنده علاقة بالتعامل ديالك مع الناس، يعني اللي غادي يعاونك مثلا في ال négociation، البيع الى اخره، وشنو هما الحوايج اللي عندهم علاقة بهذيك l'activité او المهنة ديالك. من مورا ما تسالي هادشي سول راسك واحد السؤال على هذيك l'activité اللي كدير او اللي باغي دير، واش انت كتستمتع وانت كديرها وكل نهار كتفيق وانت فرحان انك باغي ديرها، او لا كتستنزفك وكتاخذ منك واحد الطاقة كبيرة لدرجة انك كتبقى تابع غير la motivation. حيت الا كنتي طايح في هذه الحالة هنا غادي خاصك تخدم على la discipline، حيت la motivation ماشي ديما كتكون.